عيط لي في سكايب؟ ربيبيو. عرفتي شكون عيط لي في سكايب؟ ما عنديش، لا ما عندي، لا قسم بالله ما عندي لا علاقة. طالت امك ما تبيرش وجهها. الو. هالو. شكون تعيط لي في سكايب؟ راكي تسمعي فيا؟ واسمع فيكم. موسى موسى. شكون موسى؟ موسى خضار. شو خاصك موسى؟ يعني واش قلت؟ موسى انا في رمضان، شو خاصك؟ يسمى ماشي دوك انا حليت agence راني نبيع في الخضرة. صحيح، هو بيتبيع سكايب شو دخله؟ باش نبيعوها بالانترنت. شو؟ نبيعوها بالانترنت. ايه وش عندكم خضرة كاع؟ عندنا الفلفله، عندنا الفلفل الحار، زروديه، البطاطا، طوماطيش، القرعة، اللانجاس، كلش. شحال ماشية فلفله؟ ها؟ شحال ماشية؟ شحال ماشية؟ فلفله واه. راهي دير واحد 20 mille الكيلو. بزاف خويا بزاف. غنديروا لك المساعدة. بزاف. لو كان توري لي وجهك نديروا لك المساعدة. شو؟ وري لي وجهك برك. لا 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 والو والو. علاه؟ تراك بايت قابر وانا رمضان صلي وصوم وزكي. بصح دوك راني خدام لازم نشوف ال clientèle ديالي. باه تشوف matériel؟ استغفر الله العظيم اللهم اني صائم، يسمى باه نشوفك انا انت. مفطر، انا مفطر. ها صح سمحي لي. ما قاليش بنشني انا، بنشني قول لي دوكا من ذاك قول لي. فاتحة مكتوب فاتحة في سكايب. واه صاي درت لك لقب. دي la beauté. عندك واحد la beauté على بالك نلقاوها غير في les Anglais. شنو؟ نلقاوها غير في les Anglais. انت وري وجهك انت. هادي راني شوية حشمان وراني شوية عيان. لا والله غتوري وجهك باش عليك البطاطا. قولي ها؟ وقع وجهك ديك البطاطا. قولي والله ما تنخلعي. والله ما نخلع، على بالي بلي شباب. هيا شوفي. ويا لمه هذا وجه هذا ديال السكايب هذا. عجبتك ها؟ كيف وجه تعاود؟ كيف عاود؟ راك تشوف وراك تشوف. ها؟ في من راك تشوف؟ راك تشوف فيا ولا شكون واحد اخرى مورايا؟ راني نشوف فيكم راكم في زوج. لا لا. شوا؟ راكم في زوج. واحد كيف متقلب هذا يا سيدي. وهذوك الزوج دراري شكون اللي راهم معاك في الاخر؟ دراري تليفون قالها دراري. الو. قسما بالله لك قزي عمر غول خيرك خويا. الحمد لله وانت؟ والله توحشتك راك مع رمضان. رانا صايمين الحمد لله. راه غالبك ولا غالبه؟ لا الحمد لله الحمد لله رانا معاها. نقول لك حاجة؟ قول لي. قسما بالله حاجة مليحة، السياحة راهي مليحة في رمضان؟ لا السياحة الحمد لله، الاعشاب الضارة نحيناها، نحينا الازهار، نحينا الابقار، نحينا كلش. واللي السياحة تاعنا راهي في الشيشات والفطور والدنيا والاكستازي حلاوله ها البيتيتات ها. لا يعني المحلات تاع الحلوى ملاح، يعني تبيع الحلوى امام يعني يكون شوية حشيش، ناس تستلقي وتاكل حلوى، يعني ما شاء الله ما شاء الله. حاجة انا قاعد واقع عند سفيان قفود انا مفطر، سياحة مليحة، شيشات les chanteurs الدنيا. سلم عليه سلم عليه، قول له قنفود يسال عليك. عمر غول؟ نعم. اي اضرب دوره من تكون تماك روح عندنا الوهران. لا لا نجوز justement طريقه ان شاء الله نجوز. قول لي. نعم. على بالك بلي سيد الرئيس كل رمضان؟ ايه؟ يكذب واحد من الوزراء؟ ايه؟ قسما بالله يشدها نهار باش يفوت معاه الوقت، قادر الفطور وما تفطرش، يزيره يعصره يقول له كاع شادرت لي شادرت في العام، قسما بالله نقول لك حاجة. وراني نشوف باب مفتوح deux chasses، انتوما كيفاش تما في طوالات عندكم deux chasses؟ هذا ما زعبطه. اللي نهضر معاك هضري معايا دوك على راكي تبريزي لي في les cours. شحال بطاطا قول لي خوف نجي نجي عليك في ال marché خويا. لا زهري ميموني قلت لك نلقى واحد في السكايب تخيطها متقلب. البطاطا راهي دير 20 mille الكيلو. شو هاد ال moustache هذا تاع تلقى 44. سمعي لي هذا ورثته على جدي هذايا، جدي الله يرحمه كان يدير ال moustache. هذاك كنت تحطه في الارض يزرع يخرج اللفت. لو كان غير يزرع هكذاك نبيع اللفت 2000 فرنك الكيلو. يا حفيظ. عجبتك ها؟ واه خويا والله قسم. ولي؟ ها. وديك خانه هذيك تاعك ولا دايرها؟ لا لا هذيك يسمى شباح، هذيك هو تاع الزين. واه عورت الزين قال لها حاولت الزين، انت مشقلب قالت لها حاولت الزين. يا ودي لو كان تشوفيني راني بالكاسكيطه، تشوفي كي يكون فاطر كيفاه إيه في الافطار نجيب روحي وندير la musculage ايه. شحال بطاطا قول لي دروك خوف حمبوك. قلت لك 20 mille كيلو. ها خويا على 20 mille باين المعقودة سيدي انا باين نبني بها. اسيدي لا ما قدرتوش ال 20 mille دو حبه قشروها وبيعوها على راكم ديروا لنا في السينما. صح طوماطيش. الطوماطيش 20 mille ثاني الكيلو. كلشي 20 mille على هذا fixe انا دايرها prix fixe كيما القبايج، تشري قباجات قيسها صاي. تخليها لي 6 mille؟ ها؟ تخليها لي 6 mille؟ 6 mille لو كان جيتيني العام اللي فات. خاطر دوكا راهي تطلع الخضرة، دوكا كاين البورصة العالمية، هذا السروال، هذا لانجاس، هذا الاخر. ساعدوني نخرج معاك. خرجي معايا. ورمضان غافرك ونخرج معاك. يا سيدي شحال يساعدك les prix شحال؟ 4500. كان حب اديها باطل اديها normal. 4500 ندي كيلو ببلا، كيلو فلفله، كيلو بطاطا طماطس. كاع 4500. كاع كلشي نعطيك 4500. يا سيدي ساعدينا شوية طاح لنا 14000. 3500. 3500. قابل؟ قابل انايا، قابل اسيدي. كلاش؟ ها؟ كلاش؟ انا والله غير زعما présumé، انا زايد في 1940. ويا بحالك راك كبير على الاخر خلاص دار. نعم. هاد الخطرة بوتفليقه انت يقضبك نهار. ولكن بزاف يا اخي، انا ما عنديش الوقت، والله ما عندي الوقت. اروح عندي نخزنك، اروح. نجي نتخبى عندك. واه اروح تضرب شيشة. لا نجي عند اخي، نجي عند اخي. شيشة وبابيشه وتحلى المعيشة. قسما بالله غلا قلتها سيدي الرئيس، والله غلا قلتها له ما راش يخدم، نقولها داخل غير شيشة وبابيشه. اصبر اصبر اصبر، ما كنا والو يا اخي، ما خلاص خلاص، ما تقولوا ما والو. انا نروح 6 سوايع 7 سوايع معليش، بصح بزاف. انا نروح نجيب زلابيه، نجيب قلب حاجة؟ ها ما تزعمش سيدي الرئيس راه مريض. لا تخيل سيدي الرئيس ما يوليش رئيس. واش يولي؟ ما يولي صح هكا سيدي الرئيس، سيدي عبد العزيز بوتفليقه يخرج يريح يقول لك دير retraite، قسما بالله يقول لك قسما بالله لا عييت، هيا ما يوليش président. انا نموت، انا يصرى فيا الباطل، انا ن suicider، انا ادعي له ادعي له ادعي له ان شاء الله يا ربي طول لي في عمره. طول في عمره. تما راك تقول باللي سيد الرئيس راه مريض، قسما بالله غير قلتها بوتفليقه. والله ما قلتها يا اخي، والله ما قلتها. لا دير عليا العيب هكا يا قلت علاه. ماي قادر سيد الرئيس رمضان تالي تاعه فوتها معاه. لا انا نحبه ان شاء الله يشدني 12 ساعة ولا 14 ساعة. اصبر نحط التليفون. يا ربي طول له في عمره يا رب. امين. يا ربي نرد الدراهم تاع شرخرت. امين. يا ربي يجي ياكل معاه زلابيه. امين. يا ربي قلب اللوزه وكاين. قادر. عبدي انت جي. سوف. انت جي قدي. يا ربي وزني وزني. شحال نوزن لك؟ 2 كيلو لفت. هيا صح 2 كيلو لفت، ما رانيش نشوف في الميزان بصح انايا. يا سي ما متقلب، حاجة تكذب كاش كو تاع واحد بالعودة. والله الميزان. كنت زوجت بك انت بشيخ هذوك العورين دروك. حميميش وين درت الميزان حميميش؟ حميميش تاعش، حميميش الله يرحمه. هذا حميميش وليدي الصغيور. هاك من بغداد. ها؟ عوار هو ثاني. هو يشوف مليح خير مني. بغداد. الحمد لله يا ربي تتني واحد مشي مطهر مشي عوار. يا ربي. اسمعي. واه. قولي لي ودوكا كيف تجي عندي ولا كيف نديرو؟ قادر روحك جي عندك هذا رمضان جا وانت شنو يدير لي انا جي عندك؟ شفتي بلي انت يا موسوسه ما تدي الخضرة تاعك وكيفاه؟ وانجي وانجي. ها؟ نجي. هيا روحي راني جاية. راني نستنى فيك. ارواحي. السلام عليكم. ها يما كيف خرجتيني منها؟ شوف وجهك. La beauté. يا محينه تقليبه. شفتي la beauté؟ الخنا. شحال هادو؟ هادو 4. والله نيشان جبتها. الحمد لله وليت نشوف. انا ما طلعش الشيطان. انا راكم تضربوا فيا علاه. يا شكون يتحامى؟ انا راكم تحاماو علاه. انا راكم تحاماو علاه. دير خضرة باطل. حبسي عندي 2 كوارات تاوعي يروحوا ثاني. هاكي نعطيك واحد نخليه لك. ضحكني. يما يما. عطاتني votre ceinture. عطاتني votre ceinture. شحال من الكاميرا هذيك؟ كاين 2 ومن 2 صافي 4. les caméramans 4 2 بن سني. رب العالي. يما وين نبوسكم؟ حرز قارع هنا. يا يما يما مش الرقبة، مش انا كنت تضربوا مش الرقبة. انا كنت تضربوا. عطاروا لي كاسكيطات دياولي. جابني ربي انا مشقل بيسلم عليا في الرقبة تاع مهبول. سبحان الله العظيم. تاع اخوات بريئة. هات نشعل قارو هات. briquet ما عنديش. حميميش ما عنديش briquet. لا بغيتي تضحكي تفاجي وتفهمي. الو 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 معنا سيمو خساني وعماد بن شمي. هات نشعل قارو هات. briquet ما عنديش. حميميش ما عنديش briquet.